هيحصل لك ايه لو بقيت حمار وحشي يوم واحد؟ اول ما مامتك تولدك هتيجي قد الفشفوشه، وبعد 10 دقايق تحاول تقف وتجرب رجليك، اشتغلت، وبعدها تصرخ بصوت عالي وتقول رضعوني يا حمير، وتفضل ترضع 6 كيلو لبن في اليوم، وتقضيها لعب وتطير في كل حته عشان تمرن رجليك. وبعد 12 شهر ماما هتفطمك، يخرب بيتك انت شفت ماما، فتتقمص من امك وتروح تكتشف مواهبك الجباره. بص انت حمار بس مميز، لان الخطوط اللي على جسمك مفيش حمار في الدنيا زيك بيمتلكها، وتقدر تعتبرها بصمه. ده غير كمان ان لونك في الحقيقي اسود مش ابيض، وسرعتك بتوصل 65 كيلو متر في الساعه. ده غير كمان ان عندك رفصه بتوصل قوتها 900 كيلو جرام. خش شامبوشه. واخيرا كبرت وبقيت راجل قد الدنيا وعاوز تتجوز، فتنقي الحمار اللي شبهك. ولكن استنى، قائد الحمير مش هيسيبك تتجوز، فتدخلوا تعجنوا بعض رفس وعض. وعشان انت رجوله كسبت العركه، ولكن هتكتشف كائن اسمه الانسان بيهدد حياتك بالانقراض بسبب انه بيقلل مساحه اراضيك.